هذه هي كنلاحظها بزاف د المرات، كنلقى ان واحد مثلا عنده واحد التخصص باغي ولده حتى يكون عنده نفس التخصص. علاش غادي تفرض عليه؟ ماشي بالضرورة غادي ينجح، ماشي غير حيت هو ولدك صافي غادي ينجح بحالك، لا. انا عندي واحد المثال، انا نعطيكم واحد المثال. عندي حاليا واحد التوأم عندي كنقريه، توأم جوج دراري توام، جوج وليدات توام فوتوكوبي، كيتشابهوا لواحد الدرجة غادي يسطيوني بعد هذوك، غادي يسطيوني لان نفس النظرات، نفس الصوت، نفس كل شيء. وبعض المرات كيجيونا لابسين بحال بحال وكيجلسوا حدا بعضياتهم. وشنو مال هاد التوأم هذا؟ واحد فيهم ممتاز في الرياضيات والاخر ضعيف جدا في الرياضيات. وديما كنرد معاهم البال انهم شي مرات يصيدوني في النقاط. يعني هاد التوأم هذا هما كيعيشوا نفس الايام ديالهم، كدوز نفس الوضعية، عندهم نفس الاب نفس الام، كيعيشوا نفس الظروف دائما، ولكن واحد ممتاز في الرياضيات واحد ضعيف جدا في الرياضيات. علاش انت غتفرض على ولدك انه يدير بحالك؟ اذا هاد الامور هادو رد معاهم البال. راه بعض المرات كنخرجوا على وليداتنا بيدينا وكنقولوا مالهم ما قراوش، مالهم ما داروش.